الملك ده اول مره نجيبه، بس هم بيقولوا بقى ان هو بيكسب جوائز وفلوس ومسدسات. ده ب5 جنيه. طب ارجعوا ورا شويه كده. افتح كده يا زين ورينا هتكسب ايه. سمي الله. طب يلا يا زيزو خالص. ايه يلا يلا برافو. كسبت ايه بقى؟ كسب حاجة. ورينا. بيبو ده بيبو ده اللي هو. هات كده دوق طعمه. انا عايزه هات ادوق طعمه. تعالى كده عشان تبان. هات ادوق طعمه يا زيزو. ده هو بالنسبه للخمسه بيبو ده بجنيه صح؟ بيبو بجنيه كنا بجنيه. ايه ده؟ ده مجلد ده ولا؟ وريني يا كوكا كسبت ايه؟ بيبو برضه. لا استنى. ايه ده؟ لا مش بيبو. كسبت ايه؟ لوليتا. وريني يا فريده. جبت فين؟ دي بجنيه برضه، يعني بجنيه، يعني لما شفت ايه وقف عليهم بكام بقى؟ بيبو برضه. بيبو؟ وريني. بيبو. ولا لا ده ما كوكا اللي معاكي ده زيه بالظبط. اعملوا لايك سبسكرايب. فعلوا الجماعه. تعالى كده نفسك فريده. قولوا لهم انا فريده. انا كوكا زيزوسي. قولوا لهم ما تنسوش اللايك شير سبسكرايب. وريني كمية اصلا. وريني بتاعك كده يمكن. ماما كسبت حاجة تانية والله. ماما كسبت ايه ده؟ كوكا كسبت 2. لا ماشي يا زين حلو.